حياك الله اخوي صلاح. حيدر. قواك الله. شلونك؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون صحتك؟ حبيبي. وين رايح؟ شلون عمرك؟ حيدر، والله انا طالع. وين طالع؟ معزوم يوم جماعة الحفلة. كان ما تاخذني وياك، انا هل محضر مبدل. حيدر، صدق كذي؟ يا اخوي، والله شيء ملابسك مبهدله هناك رايح. مين جماعة. مبدل؟ يعني شو هذا وضع الانس، يعني الانسان ضرير، يعني اخوه كان ضرير. حيدر، يعني استركب هناك مني. تمشيني يم جماعتي، شو ملابسك يا اخي؟ نعم. وأنت ما يصير. رجال معوق كان وهاي. من ساعة محضر مبدل، يعني صار لي تقريبا ساعة وانتظرك. لا حيدر، تظل بالبيت حبيبي، ظل بالبيت. ليش؟ الله اكبر، هيك يعني خليني بالبيت، يعني هيك شنو الخسار؟ يعني استنكر ان اخوي ياخذه وياه، شنو بالبيت؟ يعني الضرير يبقى ما يطلع. كم يا ضرير، يعني كون المعوض ما ياخذني وياك مرة ويقول لي هيك، يعني هاي هيك مجتمع صار.